مستعد أغير ديانتي من أجل ضحى. حكى لي إذا أنا الموضوع دين، إن دوني يختلف، أنا بغير ديني عشان ضحى وبصير مسلم. والله العظيم هلا حكى لي، قال لي أنا بعمل أي شيء لأجلها. قال لي إحنا أصدقاء، إحنا هلا أصدقاء، بس قال لي بلشت أشعر بإشي بعرفش ليش. قال لي أنا بطلع مع كثير بنات، بس هاي البنت غيرت إشي، بس بلشت أشعر بإشي. كان بجوز آذي حالي في الموضوع هذا، وأنا مستعد أصير مسلم. ¿Sí o no? ¿Cómo vas a sonreír a cada rato? Si no escuchan. قبل ما انت جيتي كنت تترجموا للصبايا هون اللي بيحكوا عربي على البث، يعني اللي على الكومنتات. Momento serio, me puedo poner un... No, di. Di. والله. هو مسيحي، مسيحية. أميرة. باهي. لا. ليش رفضني كده؟ رفضك؟ خايف منك ممكن، لأنك مسكتيه اليوم كان يرقص مع بنت على البث. هو قال هيك؟ هو حكى لي.